هيبه طب احنا مستنيينك يبقى لازم ايه الحركه اللي جايه تبقى بيعتبرها الملايه اللفه عشان هيبه انا بس ايه حبيت اوريك هيبه المجتمع الاجنبي. ماشي حلو. انا هوريك حلو. انا هوريك انا حضرتك بطاقتي مصريه وكارتي مصري واكيد ما بتكلمش وبرتاح لكم متعلمه بره ولا بنت بلد وشوارعيه باين. سيبك من المنظر حلو. واكيد الشوارعيه دي لما تقف تفتح لمصر للطيران وترش عليهم ميه وممكن تطرطر عليهم او تشخ. سامعاني يا كاميرات؟ ممكن اشخ عليكم دلوقتي حالا بس انا مش هشخ عشان محترم عشان اللي انت قلت لها مش محترم. ها الميه دي اللي انت اتضايقت قوي ان انا رشيتها على بنطلوني وكده ايه وقفت حاجه جوايا. الميه دي راجل واحد منهم اداني ها رشيني بيها ها اهي. ايه رايك عشان لما اروح القسم ابقى ايه وايه ناخد بقى كده شويه نحطهم في الكوبايه نقطتين لعل وعسى قضيه الخمره ها اللي انت بتقول لي شاربه خمره ها تروح من ايه نقطتين بس عندي فيهم امل من الارض. اوكي حاجه بقى عشان ايه اصل بص كتر المهاتيه انا ما اقدرش اعمل شو اكتر من كده. انا حضرتك الشو بتاعي خلص بقالي 3 ساعات. اسمعني انا سمعتك واحترمت بدلتك وجبت الميه اللي انت فاكر نفسك اكبر منها حطيتها على وشي وعلى جسمي. انت ما تعرفش انا مين. اسمع كويس قوي انا ما نطقتش الكلمه دي. لو ما طلعتش في الطياره لبنتي الساعه 9 وحياه بنتي اعدمها ما اشوفهاش المطار ده هيتطربق. حلو الشغل بس او مش المطار انت كده بعد اذنكم تصوروا بس. لا اصور. تحب اضربك تاني؟ خلاص يا ابني. بسأل. تحب اضربك تاني؟ بسأل. تحب اعتكش عليك تاني؟ بسأل. خد كده الميه دي حطها على وشك يمكن تفوق وتشم. ده بتهزأ يا جماعه والله. انت بتكلم مين؟ ما بنستكبرش. احنا سكتنا 3 ساعات بس مش هنسكت 3 تانيين عشان هتبقى اهانه. انا معاك مع الراجل الطيب ده